Les importations تاع السيارات نقصوا عدد، يعني هذا يتاثر يعني على سوق التامين. هذه وحده. ثانيا كل الممتلكات اللي يجيبوها من الخارج، les importations كذلك نقصوا، وهذا و les importations هذوما مأمنين، يحب يقول ياثر كذلك على سوق التامينات. 2014 كان نمو 10%، 2015 ما نلحقوش، ما نقدرش نلحقوا نمو تاع 10%، يكون فيه نمو ولكن ما يلحقش يعني 10%.